ازيكم يا اغلى متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير. انا شايفين الجمال والعسل. انا النهارده عملت مكرونه بالصدق. شايفينها قد ايه طالعه شكلها حلو قوي. عملتها بطريقه بسيطه جدا في 10 دقايق بس. لو انت محتاره في غدا ايه النهارده تقدري تعملي الوجبه دي. وجبه متكامله، صدق بالمكرونه. موقفتش كتير في المطبخ. طبعا قبل ما ندخل نتفرج على الفيديو ما تنسيش دعميني باللايك والاشتراك في القناة. يلا بينا يا حبايب قلبي ندخل على المقادير. اول حاجة معايا مقلاية ما تكونش بتلزق ولا اي حاجة، بنسخنها كويس قوي. اول حاجة معايا معلقتين زيت، بننزل بيهم بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بسيبهم يسخنوا شوية، مش كتير يعني، حاجات بسيطة قوي. وبعد كده معايا نص كيلو صدق مقطعاه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، بنزل بيها في الطاسة على طول. بعد كده نفضل نقلب بالراحة عشان خاطر ما يتهريش معانا. زي ما حضراتكم ما شايفين، نفضل نقلب زي ما حضراتكم شايفين كده بالراحة. وبعد كده الخطوة اللي جاية، بعد كده بسيبه يتشوح مع نفسه عشان خاطر ما يتهريش. نفضل بقى مستمرين في التقليب بالشكل اللي حضراتكم شايفين ده لحد ما اخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده نفضل نقلب بالراحة برضو. بعد كده الخطوة اللي جاية معايا مقلاية ومقطعة فيها بصلاية بحلقان بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بعد كده هضيف عليها فلفل او شطة اللي موجودة عندك في البيت مقطعاه شكل صغير كده. بعد كده معايا طماطمية ضفتها عليهم برضو مقطعاه شكل صغير. وبعد كده هضيف عليهم رشة سكر بسيطة قوي، بتفرق في الطعم قوي. وبعد كده هنزل برشة فلفل، واخر حاجة رشة ملح. مش بنكتر ملح عشان خاطر الصدوق بيبقى فيه توابل. وبعد كده بنطيبهم في مقلاية لوحدها، انا منزلتش بيهم على الصدوق. بعد كده هنزودهم شوية مية عشان خاطر البصل يستوي. انا مرضتش انزل بيهم على الصدوق عشان خاطر الصدوق ما يتهريش. بعد كده زي ما حضراتكم شايفين كده هنفضل مستمرين في التقليب. وبعد كده هنجيب غطا حلة ونغطي المقلاية عشان خاطر البصل يستوي اكتر. زي ما حضراتكم شايفين كده البصل اتشوح معانا واخد اللون الجميل ده. وبعد كده هنشيل المقلاية وهنجيب الصدوق، هنجيب البصل وهننزل بيه على الصدوق بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بعد كده نقلب، هو يا دوبك بس هنقلب لان الصدوق مستوي والخلطة دي مستوية. زي ما حضراتكم شايفين كده، شايفين قد ايه شكله حلو ولونه طالع جميل قوي وريحته طالعه جميله جدا. بجد الوصفه دي تستاهل ان انتي تجربيها، وما بتاخدش منك اي وقت خالص ولا اي مجهود في المطبخ. وبعد كده بنكون احنا محضرين صلصه عادي وبننزل بيها على الصدوق زي ما حضراتكم شايفين كده. طماطم عادي عادي متسبكه، ونفضل نقلب باستمرار زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا هي كل الحاجات دي مستوية والصلصة معانا متسبكة، يا دوبك بس بقلبها بدخل كل المكونات في قلب بعض.
وهنسيبها لمدة 5 دقايق يسبكوا شوية مع بعضهم. وريحة الصدق طالعة حلوة قوي، بتبقى مختلفة. طعم المكرونة دي بتبقى على فكرة مختلفة عن اي طعم مكرونة اللي احنا متعودين عليها العادية بجد، ولازم تجربيها لان طعمها حلو قوي. ونفضل نقلب بالاستمرار زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا ما تنسيش دعميني باللايك والاشتراك. طبعا الخطوة اللي جاية معايا نص كيلو مكرونة اي شكل انتي بتحبيه وسلقاها عادي خالص، وبنضيفها على الصدق بالخلطة اللي انتوا حضراتكم شايفينها. طبعا هنا انا ما بضيفش تاني ولا ملح ولا اي حاجة خالص، لان احنا في الاول حاطين ملح. ونفضل نقلب باستمرار، نخلط كل الحاجات دي في قلب المكرونة زي ما حضراتكم شايفين كده. المكرونة واخدة لون حلو قوي والصدق باين فيها بجد، ريحتها طالعة تحفة. بعد كده انا بسيبها البوتاجاز قايد عليها شوية. بس هي كده مكرونتنا خلصت. شفتوا قد ايه سهلة وبسيطة. وبعد كده حبايبي هندخلها الفرن عشان خاطر تاخد لون ومن فوق يبقى لون وشها حلو. وبعد كده انا طلعتها من الفرن واخدت اللون الجميل ده. طبعا كده حبايبي احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسيش طبعا تدعميني باللايك والاشتراك عشان يوصلك مني كل جديد. وبألف هنا.